السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا كاملات بخير وعلى خير ان شاء الله. انا اليوم غادي نوريكم الاستعمالات الكثيره ديال الشبكه ديال 5 دراهم. صراحه المشكل اللي كنلقى بزاف هو فولارات المشكل عويص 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 بزاف، حيت كتبغي غير تخرجي كتنوضي كتهزي فولار تخرجي تسخري، انت تسخرتي رجعتي ملي كتبغي عاودي تخرجي كتهزي واحد اخر، مشيتي تقراي رجعتي نفس الشيء بحال. يعني ديما كنلقاو المشكل ديال الفولارات، واخا كطويهم دير فيهم بحال الوراق وتحطيهم في الماريو نفس الشيء. عاوتاني غتبغي تجبدي مثلا الفوق، بغيتي مثلا الكرونه كاين لتحت، يعني غير خصك تريبي كلشي. درت لهم سوليسيون اللي ناني بصفه نهائيه من المشكل ديال الفولارات. سو كنهزوهم كنطويوهم هنا، ها هو النوار كرونه هنا، واخيرا قري. شتو سهلين حتى اذا طاحوا ما غاديش ما كيتحلوش، واخا ما تكوني دايره لهم لا تويشيه لا حتى شي حاجه ما غاديش يتحلوا. ويمكن مازال تزيدي جوج وحدين اخرين هنا كاينين 4 هنا و4 هنا، يعني 8 في الطوطال ديالهم كاملين. غتزيدي مازال جوج هنا، يعني غادي تهز لك 10 ديال الفولارات. واو، بغيتي مثلا تهزي زيتي كتهزيه كتمشي كتقضي بغرض كتعاودي تطويه غير طويه، ديري فيه غير ولو بحال هكا، ونوريكم الطريقه ديال باش طويتو. فوالا هذا هو الفولار ياك، ديري بحال هكا كتعاودي تطويه على جوج. فوالا طوي على جوج كيجي بحال هكا، كتعاودي طوي على جوج هكا، طويتي عاودي رديه لهاد الشيء. فوالا كتعاودي ترديه لهاد الشيء، شفتو؟ فوالا هكا. ودابا كتبداي ديري بحال هكا، فوالا. وانا فضلت ندير لهم هاد الساده، اولا تقدروا ديروا لاستيك عادي بحال فوالا. ديروا لاستيك مثلا اولا بندات ديال الشعر، دوك البندات اللي كيتباعوا باكيه ب3 دراهم. فوالا ها هو الفرمات ديالنا، كنعاودو نرجعو لبلاصتو. كتهزي هذا اللي مقابل معاه باش ما تدخليه ما تطيش. فوالا. هذه ديال 5 دراهم بلا استعمالات كثير بزاف. انا غادي نوريكم استعمالات ديال اخرين. انا خديت منها صراحه بزاف وكنستعملها بزاف ديال الحوايج. ديك الروينه ما بقاتش عندي، كتجمع ليا صراحه كلشي كتجمع ليا. انا نوريكم استعمالات في اخرين. فوالا الاستعمال الثاني البنات هما بوليكوبات اولا الكتوبه اولا الدفاتر. دائما كيكون مشكل كتلقاهم مشتين تحطوهم في البيرو، ضروري ما كيتشتتوا، تست فيهم بحال هكا. كتبغي شي حاجه تهزيها، كتبغي شي حاجه زعما مثلا كانوا بحال هكا مستفين بحال هكا، كيكونوا مستفين مثلا بحال هكا. كتبغي مثلا انت هاد البوليكوب اللي كاين لتحت، بغيتي هذا اللي كاين لتحت، يعني خصك تريبي الحفله كامله باش تجبدي. انا لقيت لهم سوليسيون
بحال هكا. تنصوبهم بحال هكا. انا كولي كوباتي تبارك الله خير موجود، خاص عليه يحفظ. فوالا تقريبا راه شحال تزيد بالكوب؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. شفتوا براقي الا كانوا عندكم اختهم يتوضروا حطوهم هكا وكنحشيهم بهذه الطريقه. شفتوا ايزي. شفتوا فوالا. كتبغي مثلا كتهزي بهذه الطريقه باش تشوفي فاش من الموديول. فوالا هذا بغيتي مثلا كتهزيهم بحال هكا تتشوف فاش من موديول. هذا مقلوب تتشوف فاش من موديول هنا. فوالا سهلين. كنهز لي زعما كنديرهم في بلاستيكه بحال هادي كنحشيهم منه. ها هذا هو الاستعمال الثاني. الاستعمال الثالث هو سوشوار اوبريسا. دائما كنلقاو مشكل ديال سوشوار اوبريسا. فوالا من بعد ما كتخرجي من الدوش كتكوني حطاهم هنا. درت وحده تاع ان لهادو باش كنتهنى منهم ملي كنخرج من الدوش. فوالا كتحطي مشطه هنا ولا البغوص ديالك الا بغيتي تمشطي شعرك اولا شي حاجه. فوالا كتهناي من البلاصه ديال السوشوار وبريسا. وممكن انها تستعمل حتى في لاجوندا مثلا اللي كديري فيها لي غوزيت ديالك في الكوزينه وتحطيها في الكوزينه. الاجوندا ديالك بحال هكا تكوني دايره فيها لي غوزيت ديالك. فوالا مع غومو مثلا. فوالا وقت ما بغيتي الغومون ديالك كتهزيها كتقراي منها تسالي منها تحطيها بلاصتها. الاستعمال الثالث الكريمه والروايح والدودورون. صراحه كتنفع بزاف سورتو الدودورون الا كانت كبيره بحال هكا كتلقايش لها بلاصه اطول سل العجيبه. فوالا دي ماكيون اللي من الضروري انه يكون في الدار. ضروري انه يكون في الدار. سيرتو بالليل. كريم داكور. هذا كريم داكور. هذا كريم داكور. هذا ديال الشعر. هذا كريم ديال اليدين. كنستعمل لا بليبار ايفروشي. هذه ريحه سيرتو دابا حيت غير جالسين في الدار يعني الروايح ما كتحتاجيش ديرهم في السيكان. هذه ريحه اخرى. هذا يدغاطون. هذا كريم ديال اليدين تيدير. هذا دايرينو غير على ود الى تلوحي في الصاك تقريبا. لا ماشي بحال هذا ديال ما عرفت سميت نوار الشمس. هذا ديال نور الشمس ولا ديال الفاني. هذا يا سلام واعر بزاف كاكاويت زوين. فوالا البنات هذا هو الاستعمال الرابع ديال السله ديالنا. فوالا كدير فيها كاع لي كريم اللي كتحتاجي الروايح
تحطيه في اي بلاصه، في الدوش، في فوق الكوافوز. المهم تجمعيهم بحال هكا، حيت باغفا كدوزي واحد الكوافوز وكيتحل. وكاينه واحد السليله واحده اخرى كدير 260 على ما اظن، زوينه حتى هي الصراحه، وحتى ديكورها زوين على هاد السله ديال 5 دراهم. فوالا، كتعطي منظر رائع واعر. انا عمرت لي كريم ديالي كنديرهم هنا الصراحه. هنا هذا قماش، يعني هاد السليلات تقدر تحطيهم في بيت النعاس، تقدر تحطيهم في الدوش، على حسب البلاصه اللي انتي كتشوفي انك كترتاحي فيها ملي كتكوني مثلا كديري الميكاب اولا كريمه، ولا البلاصه اللي كتكون قريبه ليك. الروايح هذا كاكاويت، هادشي كامل تقريبا ديال العناب والبشره. فوالا، هاد السليله صراحه زوينه، كتعطي ديكور زوين، وغير 260 زعما ماشي شي حاجه اللي غاليه. انا غندوز للاستعمال الخامس ديال السله العجيبه. اي فوالا، الاستعمال الخامس هو المكياج اللي ديما كنلقاو مشكل. المكياج هو اللي كيكون مشكل، واخا تاخدي بواطه، واخا كتاخدي نامبورت كي حاجه ضروري كتلقاي مشكل، سيرتو لي بانسو بحال هاد البانسو مثلا، الايلاينر، الماسكارا. سيرتو هادو كيستعملوا عندك ايلاينر. بالنسبه لي انا ايلاينر ليكيد وفيتر، و شنو اخر كنستعمل بشكل يومي، فونديشن ونظف. هادو هما اللي صراحه كنستعملوهم بشكل يومي، ايلاينر وفونديشن. المهم غندير لكم واحد لا فيديو نعطيكم صراحه لي كونساي على الميكاب. انا تقريبا صافي اكثر من 8 سنين وانا كنستعمل الميكاب. بالنسبه للفونديشن سيرتو الايلاينر، جربت كاع لي مارك من كيكو حتى الاوريفلام، استعملت كلشي. وغنقول لكم لي مارك اللي سانسيرمون تري افيكاس، وايلاينر اللي كنستعمل كيدوم ل 48 ساعه. كيف قلت لكم غادي ندير لكم واحد لا فيديو على لي كونساي ديال الميكاب، و سيرتو الايلاينر والماسكارا. جربت كاع لي ماسكارا، سواء ميبلين، من كلشي استعملت كلشي. غادي نعطيكم الماسكارا اللي سانسيرمون افيكاس، كتبين من التجربه ديالي كتبين الرموش كتاف وطوال، كتعطي واحد الشارم للعين صراحه زوين. والايلاينر كيبقى 48 ساعه، والماسكارا حتى هي ما كتسيحش في العين، وميم طون انا ما كندير الاشهار حتى شي منتوج. انا نعطيكم نصائح من تجربتي الشخصيه. وبالنسبه للفونديشن حتى هو، وسيرتو ليكرون غادي نوريكم واحد ليكرون اللي فريمون اقتصاديه دو 1. يعني كناخذها كدوز عندي عام وما كديري لا حساسيه لا حبوب، بالعكس. بالنسبه كتجي مع كاع الانواع ديال البشره. جربت كاع فيما كانت شي ايكرون جربتها، لدرجه مشيت عند الطبيب خرج لي ايكرون ما جاتنيش مع وجهي، وبديت كنجرب طحت فيها. وفريمون كيستعملوها صحاباتي كاملين وزوينه بزاف. غادي ندير لكم واحد لا فيديو على هادشي كامل اللي قلت لكم دابا. ولي غوماج لي ناتوريل اللي استعملت قبل عرسي
المهم غندير لكم واحد الفيديو دابا غادي نكملوا نوريكم التويشيه اللي كنحط فيها الماسكارا. كنت ديما الا كنت غنخرج كنلقى مشكل كنديرهم باغ اكزومبل لي تخوت بحال هذا. عندي لي تخوت ولكن والله العظيم الا كنمارشو باغ اكزومبل كديري بحال هكا هما الكلوس فوالا كيكون لي تخوت بحال هكا مثلا فوالا باغ اكزومبل كيكون هذا الكريم هذا بحال هكا. بغيت انا ايلاينر وماسكارا خصني نبدا نقلب فين انا خصني مريب هادشي كامل باش نلقاو. يعني شنو هو السوليسيون؟ فكرت في واحد القضيه، قلبت السوق لقيت انه كاين غير سلات والسله كتكون دوك السلات انا نجيب لكم تشوفوهم فوالا. هادو هما اللي لقيت في السوق كيكونوا خفاف كتحطي فيهم مثلا الا جيت نحط هذا مع هذا المهم وحيت تكون دابا مثلا تكون تقلب بزاف لديك الجهه كطيح يعني ماشي بحال الزاج. وفكرت ندير واحد القضيه وفكرت صراحه في واحد القضيه عجبتني بزاف. صوبت هادي ديال الزاج صوبتها الراس. غنوريكم الطريقه في واحد الفيديو مناش صوبت هادي. صوبتها من قرعه ديال الكونفيتور فوالا قرعه ديال الكونفيتور صوبت منها. انا غادي نوريكم في لا فيديو الجاي كيفاش درت لها. ودابا غادي ندوزو للاستعمالات ديال هادي. كنهز هادي صراحه جاتني طريقه رائعه هايله. كنبغي نخرج مثلا كنهز السله ديالي فيها كاع لي تخي كنوريكم كيفاش فوالا لي بانسو. وباش انه الا كانوا عندكم حوايج مثلا شي حاجه بحال مثلا هذا قصير كنهزو بلاستيك درتو لداخل ندير بلاستيك ها هو كيبان لكم بلاستيك وساشيه باش كيبقاو عندك لي تخيك دغيا كيسهل انك تهزيها وتقومي بها وتعاودي ترجعيها فوالا هكا. كيكونوا ساهلين بزاف الا كنتي غادي تخدمي بهم دغيا. هادو كنحطهم هنا الباليت كتحطيها هكا فوق منها باليت واحده اخرى ولكن كتحطي لي الفوق اللي كتستعمليه بزاف فوالا. جاتني هذه الطريقه ماشي غير زوينه صراحه الله نفعاتني بزاف. سورتو هاد لي بانسو كيكونوا كتار بزاف كل حاجه كتبغي تستعملها لحاجه اللون درت لهم هكا وتحيت فوالا. لا كره كنحطهم هنا كيكونوا باينين كلوس حتى هو الكره ديالي كلوس ديالي فونديشن باليتو اخرى نتاف كنحطو هنا. كنبغي نخرج ماسكارا باينه ها هي كنهزها تنقدر منها غير نردها. ايلاينر ها هو باين فوالا ايلاينر باين حتى هو صافي. يعني ملي كنبغي نخرج كنجبد فيما كانت المرايه واخا ما تكونش عندك مرايه في البيت ديال الناس كتمشي كتهزيها كديها للدوش كتحطيها كتخدم منهم مرات كترديهم كيبقاو ديما مجموعين. ماشي كتمشي تقلبي على الايلاينر في الصالون و ندف في البوطاج ديال الكوزينه فوالا. غنوريكم استعمال واحد اخر لهذه الصراحه اللي كتنفع بزاف بزاف بزاف. سورتو كنلقاو مشكل كيبقاو ديما دوما ديك لي تروك مجلين لينا
فوالا الاستعمال قبل الاخير. صبيب اليوم تفرج كنديروهم في الماريو، كنستفوهم، كتبغي تجيب شي حاجه تحت منهم كيطيحوا كتهرس. بروبلم سوا شنو هو السوليسيون سلا العجيبه. فوالا وهذا جونسون زوين كنستعملو للشعر اللي عنده الشعر دوبني مثلا وكتبغي ديما شعرها تصوب الخراج وكيدوبني وكيخصها ديما تبقى تغسل. مثلا جا انها تخرج على قفله كديريه الشعر زوين بزاف، وانما ماشي ديما مره فشحال مثلا ما وقتي ما كيدويش في ديك الساعه اولا خرجت لك مهذبه على قفله اولا خرجه اولا المهم نابورت شي حاجه على قفله كدير الشعر كيبان بحال يلاه تغسل. وزوين البلاصه الا كانت طايبه مثلا صراحه كنستعملو بزاف. زوين العرق زوين بزاف ديال الحوايج صراحه. فوالا نديرهم هنا مع ديسولفون. كنتمنى يكون عجبكم. فوالا مع البراد ديالو وكريمه ديال اليدين باغ اكزومبل، ولكن الكريمه ديال الرجلين حتى هي حطوها هنا. وهذا كيبقى باك خاص بالعنايه بالظفران والرجلين واليدين. اي فوالا البنات الاستعمال الاخر ديال لي بوشيت والسيكان الصغار بحال هكا. كل صاك ديروا لي الا كان صاك تقريبا خير الا كنتو خديتوه بشي ثمن غالي وبغيتو تحافظوا عليه. فوالا بحال هكا وكتحطيه في الماريو. اولا لي بوشيت اللي بحال هادو الا كانوا كثار عندك تحطيهم هنا وقت ما بغيتي شي بوشيت في اللون اللي بغيتي كتهزيها. والاستعمال الاخير البنات هو ديال البلاغي. صراحه كينفعوا البلاغي سيرتو. فوالا بحال هكا جوج فردات. فوالا هيا جمعتهم ليك شتي. سورتو حنا ما كنلبسوش البلاغي بزاف يعني غير بالمناسبات، يعني تحطيهم في حاجه بحال هكا وتحطيهم في الماريو حتى تعاودي تبغيهم مثلا في العيد وتعرفي بلاصتهم، يعني ما تقلبي لهم ما تقلبي على بطاطا ولا شي حاجه. اي فوالا البنات ما تنساوش ديروا لي ابوني وجيم باش يوصلكم كل جديد ديالي.